انا ماذا بيا au lieu ما نظلمها نشعل شمعه، ماذا بيا نلقى يعني شغل نسي نمد l'espoir les jeunes. même انا راني عايش فيها، انا راني فيها، ما لاحقين وكلش. رانا يعني 29 سنه، راني قريب 30 سنه، شغل على ربي هكذاك. ما رانيش نشكي ولا، mais رانا نحكوا امور تاع شغل حقيقة وبلا ما فيها يكون لازم شغل. وهذه هي العفسة الصعيبه في كي نتريتي sujet تاعي تاع كتيبه، ولا شغل toujours نكريتيكي روحي، نقول بالك راح نحرض.